إني أحبك في الله، إني أحبك في الله. الحب في الله شيء جميل، فيه الأجر وفيه الخير. الحب في الله من الطاعات، وهو يقربنا إلى الله. الحب في الله شيء جميل، فيه الأجر وفيه الخير. الحب في الله من الطاعات، وهو يقربنا إلى الله. إني أحبك في الله، إني أحبك في الله. الحب في الله للقلب نور، يبعث فينا أجمل شعور. حب الجمال وحب الناس يجعل في القلب الإحساس. الحب في الله للقلب نور، يبعث فينا أحلى شعور. حب الجمال وحب الناس يجعل في القلب الإحساس. إني أحبك في الله، إني أحبك في الله. الحب في الله سر النجاة، سر المحبة والفلاح. الحب في الله أحلى النعم، نرقى به أعلى القمم. الحب في الله سر النجاح، سر المحبة والفلاح. الحب في الله أحلى النعم، نرقى به أعلى القمم. إني أحبك في الله، إني أحبك في الله.